الثقافية بالتعاون مع وكالة إحياء التراث والتنمية الثقافية، هيئة المهندسين المعماريين التونسيين، المدرسة الوطنية للهندسة المعمارية والتعمير. أيام قرطاج للهندسة المعمارية هي تهدف لرفع حس الجمهور الكبير بالعمارة. مهنة المهندس المعماري اللي هو في الوقت بيدو مصمم تقني فنان مبدع مطور مبتكر. نقدم لكم الهيئة المديرة للأيام السيدة شيرازة سعيد، مهندس معماري رئيس مديرة البناءات والشؤون العقارية، مكلفة بتسيير الإدارة العامة للمصالح المشتركة بوزارة الشؤون الثقافية ومديرة أيام قرطاج للهندسة المعمارية. السيدة هيفا العياري، مهندس معماري مكلف بمأمورية بوزارة الشؤون الثقافية والمنسقة العامة لأيام قرطاج للهندسة المعمارية. السيد فخر خراط، مهندس معماري مدير المدرسة الوطنية للهندسة المعمارية والتعمير وعضو الهيئة المديرة. السيد أمين الحلواني، مهندس معماري نائب رئيس هيئة المهندسين المعماريين التونسيين وعضو الهيئة المديرة. معنا زادة في القاعة من الهيئة المديرة السيد عدنان بن نجمة، مهندس معماري رئيس مدير قسم بالمعهد الوطني للتراث وعضو الهيئة المديرة. السيد لطفي ذكار، مهندس معماري رئيس كهيئة مدير بإدارة البناءات والشؤون العقارية بوزارة الشؤون الثقافية وعضو بالهيئة المديرة. والسيد معز طوبال، مهندس عام مدير فني بوكالة إحياء التراث والتنمية الثقافية. تتفضل بحذنا مدام شيراز سعيد لتقديم اللمحة العامة عن الأيام. شكرا فاطمة. نرحب بالسادة والسيدات الصحفيين والصحفيات. فرحانة اللي انتم بحذنا تشاركونا الدورة التأسيسية لأيام قرطاج للهندسة المعمارية. باش نحكيو في الندوة هذه على الأهداف وعلاش هالأيام هذه اتجعلت، ومن بعد نستعرضوا البرنامج. إذا تنظم وزارة الشؤون الثقافية بالتعاون مع هيئة المهندسين المعماريين والمدرسة الوطنية للهندسة المعمارية والتعمير الدورة الأولى لأيام قرطاج للهندسة المعمارية من 30 نوفمبر إلى 2 ديسمبر. وتمثل هذه الأيام اعتراف من وزارة الشؤون الثقافية بالهندسة المعمارية كفن من ضمن الفنون اللي تعملت لهم أيام قرطاج، كما المسرح والسينما والموسيقى عندهم أيام، الهندسة المعمارية ولات عندها أيام، وهو اعتراف كما قلت بالهندسة المعمارية كفن باعتباره الإغريق كانوا يعرفوه الفن الأول. الهدف من الأيام هي تقريب مهنة المهندس المعماري من المواطن التونسي وتحسيسه بالدور الأساسي اللي يلعبه الفن هذا في تطوير وتحسين المشهد العمراني والمعماري اللي يعيش فيه son cadre de vie. على هذا حبينا لانطلاق الدورة تكون من شارع الحبيب بورقيبة، شارع الرمزي، وين باش نركزوا تنصيبة une installation en bois, installation urbaine dans l'axe principal de l'avenue باش نربطوا بها بين الماضي اللي هي المدينة والحاضر اللي هي البانليو نور ولا فورم تو تشوفوها ان شاء الله s'expose vers le ciel en ouverture sur l'avenir afin de permettre de relier كما قلنا المدينة le passé avec l'avenir. وهذا ديما الدور تاع المهندس المعماري. يعبر التنصيب هذه تعبر على انفتاح الهندسة على المستقبل مع المحافظة على تراثنا، وهذا اللي باش نتناولوه احنا في المحاضرات باعتبار فما ندوات ومحاضرات علمية باش تنتظم durant les journées. نحكيو فيها على الهندسة المعمارية الأكاديمية، الهندسة المعمارية والتراث، والهندسة المعمارية والتكنولوجيا الحديثة. من بعد تجي بعد ما نصبنا التنصيبة هذه عندنا une parade urbaine avec une marche d'art et d'architecture باش ينظمها طلبة الهندسة المعمارية au nombre de 200 étudiants باش يلبسوا les maquettes نتاعهم الأعمال نتاعهم pour s'exposer للببليك le grand public ندخلوا الكونتاكت معاهم نتملكوا الفضاء باش نحكيو هندسة، باش نقربوا المفهوم تاع الهندسة ومتاع المهندس المعماري، باش المواطن نحسوه بالدور الأساسي للمهندس في الرفع من النيفو دو كادر دو في. ومن غادي كنتعداو للمدينة الثقافة وين باش يصير الافتتاح الرسمي. الافتتاح الرسمي فما دي اكسبوزيسيون باش يصيروا في الأول
50 ans d'architecture. عندنا جربة ترسيم جربة تراث عالمي. عندنا l'école d'architecture, elle va exposer les travaux des étudiants. دونك حبيناها دعوة وموعد للفن الأول باش يحتك مع الجمهور العريض والجمهور العادي. الهدف كما قلنا تعريف دور المهندس المعماري ومهامه المتعددة، باعتبار أنه المهندس المعماري ما يقتصرش دوره على البيرمي باتير، راهو دوره أعمق من هكا، خاصة وأنه التكوين الأكاديمي للمهندس المعماري يجمع ما بين الفنون والعلوم الصحيحة والإنسانيات، مما يخول له وأنه يكون فاعل على مستويات متعددة، من تخطيط المدن. L'architecte il est responsable de l'exécution et la conception des plans d'aménagement des villes. Donc من تخطيط المدن للconception تاع les projets للexécution. Et donc المهندس المعماري أكدوا على أنه فنان في نفس الوقت مصمم كما قالت فاطمة، وتقني ومخطط ومبدع ومنفذ وبناي. Donc c'est un homme avec grand âge d'art et de science. Donc حابين نبسطوا المفاهيم ونقربوا الفن هذا للمجتمع بصفة عامة، وحتى لجنة التحكيم اللي هي في العادة تكون سيانتيفيك مسكرة أو يكلو، هي باش تكون مفتوحة لأول مرة. لو سيتويان ينجم يكون حاضر، الارشيتكت، لو بروفيسيونيل. دونك عندنا لجنة تحكيم pour décerner 5 prix. Le déroulement des jurys sera ouvert. Le débat كيف كيف. Donc حتى الإنسان العادي واللي يعرف اش معناتها exposer un projet، اش معناتها un projet d'architecture. Les professionnels aussi. Donc من ناحية أخرى حبينا الأيام هذه تكون لمسة وفاة، لمسة وفاة لعدد من المهندسين المعماريين اللي أثروا في المجال تاعنا، الأحياء منهم واللي الله يرحمهم غادرونا وخلوا بصمتهم في